الرحيم بالإسناد المتصل منا إلى الصحابي الجليل عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن يرحمهم من في الأرض يرحمهم في السماء. أخرجه الترمذي وأبو داود وهو حديث مسلسل الأولية، وهو أول حديث سمعته عن الشيخ محمد تقي العثماني رحمه الله، وهو أول حديث سمعته من عدد من المشايخ الكرام، وأجيزكم بهذا الحديث. وبعضكم سمع هذا الحديث أول ما سمع مني سماعا أوليا إضافيا، فالأولية لهذا الحديث بالنسبة له أولية إضافية وليست حقيقية. لكن لأجل ذلك ينبغي أن نقرأ هذا الحديث مع بداية السنة الدراسية. طيب ثم بعد الحديث المسلسل بالأولية كنت حديث قال أخبرنا محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات